بابا هات فلوس عشان خاطر عايز اغير الانبوبه. ليه يا ابني؟ ده انا لسه مغيرها من 5 شهور، يعني ما لحقتش تخلص. ماشي يا بابا، انت لو مغيرها من 5 شهور ده لو بتعمل لها شاي بس كان حلها خلصت يعني. بقى عشان خاطر بقى بتشيل الانبوبه من على البوتاجاز وتحطها على الفرن وتشيلها من على الفرن وتحطها على السخان، ما هي لازم تخلص بقى، ما هي ميغه بقى. يبقى انت اساسا السخان بتاعك كهرباء. سخان كهرباء يبقى لازم فاتوره الكهرباء تيجي غاليه، عشان كده الكهرباء جايه غاليه. فاتورة الكهرباء انت العداد بتاع الكارت مش عداد من العاديين. وبعدين ايه اللي انت عامله ده؟ والله يا ابني انا رجلي وجعتني من كتر اللف طول النهار كده، قلت احطها في حبه ميه بملح يمكن تخف. حبة مية بملح اذا كان البستيلة اللي انت حاطط فيها رجلك اصلا دي فاضية ما فيهاش اي حاجة. ما انا قمت جبت البلاستيكه ديت، فلقيت الجو ساقع وكسلت فقعدت مكاني، قلت يمكن اي حد معدي من الشقه كده يعطف عليها احط له حبه ميه فيها ولا حاجه. اي حد معدي من الشقة هو انت قاعد في الشارع يا بابا؟ وبعدين يا ابني ايه الريحه الوحشه دي؟ يا بابا الانبوبة فاستي. انبوبه فست؟ يعني بيت بتفس انا هو برضه اللي فس كده، معفن. طب يا بابا هات فلوس بقى عشان اروح اغير الانبوبة. عندك 5 جنيه، خش خدها من على السراح. 5 جنيه؟ انا عايز 70 جنيه. ليه يا عم 70 جنيه ليه؟ ده انا مغير الانبوبه من حوالي مش عارف 5 سنين ولا 7 سنين، مش عارف ب5 جنيه ولا ب7 جنيه. طب يا بابا من 7 سنين مش من النهاردة. احنا بقى عايزين 70 جنيه. واحنا لو كنا وقفنا بس ايه هتودينا في داهية؟ تقف لمين؟ يا تنضف نضف مخك يا وسخ، لو كنا وقفنا بتوع الانابيب انا هودي نفسي في داهيه يعني، واعمل مشاكل وكده واتحبس بسبب فيديو اعمله هتحبس فيه. انا مش عشان اعمل فيديو يا حبيبي دقيقه ونص ولا دقيقتين ناس تضحك انا اتحبس واتعاقب. انا بتكلم على الجماعه بتوع الانابيب بتوع الغاز، ما توديناش في داهيه بقى. طب يا بابا هات 70 جنيه. هي 5 جنيه على السراحه، مشي نفسك بيه. حاضر يا بابا، انا مش مغير الانبوبة، وشوف بقى مين اللي هيعمل لك شاي ومن غير سلام عليكم. طب على الله يا وسخ اشوفك واخد اوعى تمسك ال5 جنيه، لا سيب ال5 جنيه على السراحه.